ثم قال: أيها الناس، اسمعوها أيها الناس، قال: بلغوا عني السلام وبلغوا مني السلام كل من آمن بي من أمتي ولم يراني إلى يوم القيامة. وعليك السلام يا رسول الله، لقد بلغنا سلامك وبلغتنا سنتك ووصل إلينا هديك، وها نحن نتقرب إلى الله ببث سيرتك. صلى الله عليك يا رسول الله، لك منا السلام ومن أبنائنا ونسائنا، نفديك بأرواحنا. اللهم صل على محمد